La marque tunisienne Gemus ترجع في télé achat avec un lot de valises super sympa. Lot متكون من 3 valises، الكبيرة 71 سنتيمتر على 50، المتوسطة 61 على 42، والفاليز الصغيرة 51 على 37 سنتيمتر. ال coque متاع ال valise robuste برشا، يجمع ما بين ال solidité وال design المزيان، هذاك علاش les valises مزيانين برشا و anti-choc في نفس الوقت. Les valises يتمتعوا ب double fermeture، تنجم تعمل بيهم séparation للدبش متاعك وتنظم كل حاجة في emplacement معين. كل فاليز تتمتع ب cache en noir يتماشى مع ال dimensions تاع الفاليز، يمثل احسن emballage للفاليجة ويرتحك من stress تغليف ال bagage في المطار. Les valises يتمتعوا زادا ب les quatre roues اللي يدوروا على بعضهم واللي يخليو فاليجتك خفيفة و souple malgré ال poids الكبير اللي في وسطها. و les deux poignées de portage قويين برشا و confortables en même temps. وما ننساوش ال chariot اللي تنجم تتحكم فيه selon taille نتاعك باش تديبلاسي ال valise en toute légèreté. Les fermetures éclair sont super glissantes وال couleur نتاعهم homogène مع لون الفاليجة واللي تنجموا تختاروه entre ال bleu، ال fraîche وال corail. Gemus تتمتع بخدمات ما بعد البيع فيما يخص العجالي، les poignées de portage وال chariot، وهكا تضمن انه الفاليز نتاعك باش تدوم à vie. Gemus, votre meilleur compagnon de voyage.